بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بحضراتكم معانا. احنا جالنا اسئله كتير جدا عن السيراميك بتاع المطبخ بالذات، لان السيراميك المطبخ بيتكون عليه دهون كتير وبتاع، فبيبقى بيعمل مشكله كبيره لست البيت. طب تنضفه ازاي؟ طبعا ست البيت بتقعد تجيب السلكه والصابونه وتقعد تنضف، واحيانا يعني بياخد مجهود جامد جدا من ست البيت. فاحنا النهارده ان شاء الله جايبين لكم مكون واحد سحري ان شاء الله هيخلصكم من الدهون دي بقى، يعني بمجهود بسيط جدا جدا جدا، وحاجه ونتيجه ان شاء الله انتم مش هتتخيلوها ان شاء الله. طبعا كله هيسأل ايه المكون ده، يعني هو مكون طبيعي جدا ومكون من الطبيعه. المكون اللي معانا اهو ملح الليمون. طبعا ملح الليمون كل ستات البيوت تعرفه. له استخدامات كتير، طبعا ممكن نبقى نقول جزء منها بعد ما نخلص ان شاء الله. طبعا احنا هنعمل المكون قدامكم دلوقتي وهنجربه ان شاء الله. كل اللي احنا محتاجينه، طبعا احنا هنعمل كمية بسيطة، ربع كيلو تقريبا مية. بس طبعا الكيلو المية بياخد 300 جرام ملح ليمون. كيلو المية باخد 300 جرام. عايزين نعمل نص كيلو هنعمل 150 جرام. عايزين نعمل ربع كيلو هنعمل 75 جرام. طبعا انا هعمل الكمية الاقل عشان نعمل التجربة قدام بعض دلوقتي قدام حضراتكم، ونشوف ايه، ونشوف الدنيا ماشيه ازاي، ونشوف النتيجه عامله ازاي. ان شاء الله نتيجه مبهره جدا وهتعجبكم جدا جدا، وتكلفه بسيطه جدا، يعني 75 جرام ملح مش مكلفين اي حاجه. بس طبعا عايزين نزود هنزود، يعني احنا قلنا 75 جرام ملح. هنبتدي الاول، طبعا هنجيب ربع لتر ميه دافي وهنحط فيه ال 75 جرام. طبعا بندفيها ليه؟ لان ملح الليمون لو ميه بارده صعب ان هو يدوب فيها. هنبتدي ندوب ملح الليمون في الميه عشان الميه سخنه معانا، دب ملح الليمون بيدوب اسرع فيها. زي ما حضراتكم شايفين كده الملح الليمون ده تقريبا معانا. هنبتدي يعني في حاجه تانية احنا ممكن نحطها وممكن ما نحطهاش براحتنا، بس لو حطيناها برضو هتدينا ايه، هتدينا نتيجة برضو كويسة، لان بتدي رغوة. معلقة صابون سائل، معلقة واحدة صابون سائل، اي صابون سائل موجود عند حضراتكم اهو، عشان بس تدينا رغوة بس. انما هو القصة كلها لو ما حطيناهاش حتى ملهاش يعني ايه، ملهاش تأثير كبير يعني. كده الخليط بقى جاهز معانا. هنبتدي نعبيه في البخاخة الأول عشان نعمل التجربة إن شاء الله قدام حضراتكم. هنحتاج بخاخة زي دي، وهنصب فيها. عايزين نحط له ريحة برضو، يدي معانا ريحة مفيش مشكلة، يعني ايه، يبقى احنا بنطهر وبندي ريحة في نفس الوقت. يعني احنا ايه لو عايزين نحط دي حاجات برضو كلها اختيارية. برضو الاساس في التنظيف زي ما قلنا لحضراتكم هو ملح الايه، ملح الليمون. انما كل دي مكملات ممكن نعملها وممكن ما نعملهاش. طبعا احنا هنوريكم تجربة، وهنوريكم على مكان صعب جدا اللي هو المكان اللي قريب من الشفاط، ويبقى الدهون متراكمة فيه بكمية كبيرة، وهنوريها لحضراتكم دلوقتي وهنوريكم تعملوها ازاي. تابعونا. وطبعا زي ما حضراتكم شايفين ده الجزء اللي احنا ماسحينه بيه اهو، بينضف ويلمع وجميل اهو. وده الجزء اللي احنا لسه ما مسحناهوش اهو. زي ما بقول لحضراتكم حاجه زي السحر كده، يعني شايفين النظافه واللمعان، ولو كمان في سلكه او انا بمسح زي ما انتم شايفين بحته قماشه، ولا سلكه ولا اي حاجه، مجرد بس ان انا بحط كده اهو. احاول احط شويه واسيبه بس، يعني حاجه بس ايه، مفيش ربع دقيقه او نص دقيقه
ياخد راحته مع يتفاعل مع الدهون. طبعا الدهون دي يعني ايه، هو بيتفاعل معاها ويطلع نتيجه زي ما هنوريكم دلوقتي، نتيجه مذهله ان شاء الله، وهتريح ست البيت. طبعا ده القصه دي بتعمل ازمه لكل ستات البيوت، حتى ان في ستات بيوت مثلا بتكسل تعمل الحاجه دي من كتر ما هي بتغلبها وكده. زي ما انتم شايفين اهو، هنبتدي نمسح اهو بحته قطن اهو. شايفين القطنه بتطلع ازاي اهو اهو اهو. شايفين النظافه واللمعان اهو. طبعا بقى ولو سلكه، او يعني انا مش راضي اعمل لكم بسلكه او بتاعت اللي هي الحاجه بتاعت اللي حضراتكم بتغسلوا بيها المواعين، اللي هي الليفه بتاعت المواعين، هتبقى احسن واحسن. انا بوري لحضراتكم بالقماش بس، عشان ما حدش يقول لي ايه ده انت عمال تدعك بسلكه وعمال تعمل مش عارف ايه اهو اهو. اصعب الدهون اهو اهو. لو ليفه او سلكه بقى كمان، تتفرجوا على اللمعان وتتفرجوا على النظافه، حاجه زي الفل اهو. هو مكون واحد بس اهو. نشوف الحته اللي فوق. شايفين الحته اللي فوق دي صعبه جدا اهي، لان دي قريبه جدا من الشفاط اهي اهي. بصوا شايفين حضراتكم اهو، شايفين بيعمل ايه فيها اهو. مش هتصدقوا طبعا النتيجه، نتيجه مذهله جدا. ونتيجه اهو اهو، مجرد ان انا بمسح حاجه زي الفل، ونظافه ولمعان وحاجه جميله جدا جدا. ويعني هيسهل على ستات البيت، ستات البيوت كتير جدا جدا اهو اهو. دي مسافه مدعكه كده اهو. شايفين دي بقت زي دي اهي، اللي احنا كنا ماسحينها الاول قبل التصوير. وادي حته كمان اهي، عشان برضه حضراتكم تتاكدوا من قوته اهو. زي ما انتم شايفين قدامكم اهي. يا دوبك بس اصبر عليها ربع دقيقه بس، يعني مفيش اقل من دقيقه، وابتدي امسح. اتفرجوا على النظافه واللمعان وحاجه جميله جدا اهو. ده لو سيبناه بقى، يعني افضل حاجه لست البيت ترشه وتصبر مثلا ايه 5 دقايق كده على طول. تصبر بعد كده 5 دقايق وتبتدي ايه تمسح، لان كل ما بيقعد على البلاط كل ما بينظف احسن وكل ما بيلمع احسن اهو. وادي كل الحتت اهي. ولو في ليفه بقى يبقى احسن كمان. ليفه المواعين دي على طول على السريع كده هنبتدي نمسح على طول، هتنزل لنا كل الدهون وكل الحاجات اللي هي ايه متراكمه دي. طبعا الجزء ده يعتبر ايه اكتر حته في المطبخ بتتنيل، نظير لان هي تحت الشفاط وكده. فالشفاط بي ايه بينزل الدهون عليها، والشفاط هو بيشتغل بينزل الدهون في الجزء ده. وزي ما انتم شايفين اهي دي اصعب حته في المطبخ. فناهيكم بقى ان بقيه المطبخ هيبقى اسهل واسهل بكتير. احنا حبينا نجرب لكم في اصعب حته، بحيث ان حضراتكم تشوفوا التجربه عملي قدامكم اهي. اهي زي ما انتم شايفين اهي. لو جبت بقى سلكه كمان هتشوفوا بقى ليه الشغل اسرع كمان. وطبعا زي ما شفنا مع بعض التجربه،
ان شاء الله تجربوه، ستات البيوت يجربوه، ان شاء الله حاجه جميله جدا جدا، وهتوفر معانا. كنا بنشتري منظفات بقد كده عشان نعمل الحاجه دي، ادي احنا هنعملها بحاجه رخيصه جدا، وحاجه مكون من البيت طبيعي وموجود في كل البيوت تقريبا، يعني اغلب البيوت بيبقى فيها موجود فيها ملح الليمون دوت موجود طبعا. ويا ريت حضراتكم يعني ما تكتفوش بمشاهدة الفيديو بس، لان برضو زي ما قلنا لحضراتكم دي مشكلة بالنسبة لاغلب ستات البيوت، موضوع الدهون اللي في المطبخ ده، لان فعلا جالي اسئلة كتير عليه. فيا ريت تشيروا الفيديو عشان كل ستات البيوت تستفيد منها، ودعواتكم لينا كده بظهر الغيب. وما تنسوش تشتركوا معنا في القناة عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.